radio station. طلع الضوء عجناح الليالي. بدي اقول لكل اللي عم يسمعونا joyeux Noël et bonne année. شو تمنياتي بالسنة الجديدة؟ اقدر اخذ فرص اكثر وغيب اكثر. انا مبسوطة بصباح البلد، بس كمان بدي انبسط على نطاق شخصي ينعاد على الكل. ليليان نعسي. صباح الخير، صباح البلد. بتمنى الأمن والأمان والاستقرار لكل العالم، بس قولكم رح نتعرف على هالأمنيات هالسنة كمان. غدا حلوي. أنا بدي أتمنى بهالسنة يا عم الخير، لا ليك ما تحط لي إياهم هدول بشرفك، لأنه عن جد بدكم رسمية. أنا بتمنى بهالسنة عم السلام والطمأنينة وراحة البال لكل الدول العربية، ينعاد عليكم. شيرين سليمان. كم 15 دقيقة بدك؟ okay. بتمنى انه عام 2013 يكون افضل على اللبنانيين من 2012، لكون السنة الحالية كانت سنة صعبة اجتماعيا واقتصاديا على الشعب اللبناني، على امل انه يكون العمل مستمر لانجاح عام 2013 على كافة الاصعدة، وعبال كل سنة وكل تمنياتكم تتحقق بال 2013. موريس ماتا. البلد اونلاين. بلشت؟ okay. 2013 ان شاء الله تكون سنة خير، ما تكون عجقة على الطرقات، تلاقوا صفات وين ما كان، تنكة البنزين ترخص، ما نولع كتير دواليب، واهم شي نحن كلبنانيين ما نكذب على بعض. واخر تمني الي للبلد radio station اكيد يزيدوا كل المستمعين، ينعاد علينا وعليكم. مايا صباح. حلوة. I want more peace. I want people to be kind to one another. I want people to be friendlier. I want people to stop looking at each other like they're about to... Oh, myself? I don't know, man. I have everything. I'm good. Thanks. ما حعمل للجمعة. هيدا البلد. بليش أمنية وحيدة قبل استقبال العام الجديد، يضل الطقم السياسي مثل ما هو، ما يتغير، لأنه مادة دسمة للانتقاد وتركيب المقلب. ينعاد عليكم بيير القاضي. شو بدغري بطحش هيك بالأم؟ ما بلا، لأنه أنا معروف بلا مخالف، خليني بهيك. أخبار البلد. أمنيتي إنه ما بقى أتمنى، ليش؟ لأنه صرنا بهالبلد نستحي نتمنى قد ما صارت أحلامنا وطموحاتنا وأمانينا رخيصة وسخيفة ومتواضعة، كهرباء، مي، قلة عجقة سير، بلا وجعة راس، وما تنعاد عليكم، تنرجع نبلش سنين جديدة ونحس معها بالفرق. الياس قطار. لا، اتمنى السلام، اكيد بتمنى السلام للبنان، وبتمنى الله يخلي لي اهلي وعائلتي ويخلي هالاذاعه الي الشو. مثل ما الكل بيعرف المحبة هبة من الله. عملك مثل ما الكل بيعرف المحبة هبة من الله. ما راح اتمنى مثل ما مثل ما راح اتمنى مثل ما الكل، يا الله، ما راح اتمنى مثل ما الكل تمنى السلام للدول العربية وغيره اللي عنا مكفينا. هالسنة رح كون أناني، بتمنى ال 2013 تحمل كل خير لعائلتي أولا، لإلي خاصة، لكل شخص بحبه، هن بيعرفوا حالهم. جورج عطالله. Happy New Year.